عزاء لكم يا أمة الرفض أكتب، ولا سيما بنت الفطيسة زينب. عزاء لكم يا أمة الرفض أكتب، ولا سيما بنت الفطيسة زينب. فلا أحسن الله العزاء بقاتل وكلب مجوسي إلى النار يسحب. ويصل سعيرا لا يفتر لحظة، ومطعمه الزقوم والمهل يشرب. ولا زالت الأحزان تترى بداركم مدى الدهر حتى شمس إيران تغرب. فيا خبر سل النفوس بقتله، له كل أبناء العقيدة تطرب. فهذا لعمر الله في العام ثالث لعيدين بشرانا وبشراك يعرب. وبشراك شام العز بشراك غوطة وحمص ودرعا والقصير وإدلب. فكم عاد في ساحاتها كلب فارس يدمر في أحيائها ويخرب. ويسفك أنهار الدماء فلا ترى سوى كل شبر بالدماء يخضب. ويسفك أنهار الدماء فلا ترى سوى كل شبر بالدماء يخضب. وذا اليوم هذا ثأركم من عدوكم، فلله بالشكر الجزيل تقرب. هنيئا كلوا الحلوى وقرت عيونكم، بحرب بطهران النجوس تلهب. ورؤية إيران المجوس خرائبا، بهن غراب البين والبوم ينعب. ويا سود الله الوجوه لأعبد، لفارس أذناب لإيران تحسب. زعيم حماس العاريا سوأتى له، وسحقا له إذ قام للنعي يخطب. أبا العبد أنت العبد بالمال تشترى، وتلجم في حبل المجوس وتركب. هنية لا هنيت في يوم فرحة، نسيت دماء في حمى الشام تسكب. نسيت يتامى شردت وكرائما، تنوح على العرض المباح وتندب. نسيت بها سب الإله ودعوة، لشرك لها صم الحجارة يغضب. نسيت الصواريخ الرهيبة أرسلت إلى البيت من صنعاء للموت تجلب. فهل حرم الأقصى يجرم قصفه، ولكنما الأدنى يباح ويثرب. متى يشتفي منك الشآم وأهله، وكل خؤون بالقضية يلعب. متى يشتفي منك الشآم وأهله، وكل خؤون بالقضية يلعب. متى يشتفي منك الشآم وأهله، وكل خؤون بالقضية يلعب.